غنقول لكم دابا شحال من دولة باقا لي لمكة المكرمه. المهم اللي ما عمرو شافني معكم، المغربي اللي غادي لمكة المكرمة من المغرب على رجليه، ضرب دابا 9 ديال الدول. ولكن قبل اخوتي، مبروك علينا النصر التاريخي والقرار ديال الامم المتحده، رغم ان الصحراء دائما وابدا فهي في مغربها. المهم مبروك علينا. ضربت دابا كما قلت لكم 9 ديال الدول ماشيين على الاقدام، منهم المملكة المغربيه، موريتانيا، السنغال، غامبيا، غينيا بيساو، غينيا كوناكري، سيراليون، ليبيريا، وحاليا كيف الكوت ديفوار. بقى لي الخوت غانا، طوغو، البنين، نيجيريا، الكاميرون نقدر نديرها نقدر ما نديرها، تشاد، السودان، ارتيريا. غادي نقطع البحر الاحمر وانا ان شاء الله في السعوديه. مرحبا بكم. لاول مرة كيشوفني اخوتي، بنقول لكم الله يجعل ايامكم كلها سعاده، والله يجعل طريقكم كلها نور، والله يرزقكم الصحة والسلامة والغنى وكل ما تمنيتو، وحسن الخاتمة والسعادة في الدنيا وفي الاخرة. كل شيء الخوتي دير ليا اشتراك، الله يجازيكم بخير، وفعل الجرس، غتشوفوا الفيديوهات ان شاء الله حتى المكة المكرمة مشيا على الاقدام. دعمونا الله يجازيكم بخير، واللي بغى ينتسب للقناة مرحبا والف مرحبا.